واحد السلام عليكم، كيفكم؟ ça va؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كيف العادة بغيت كل شيء يصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام. ثاني حاجة تدعيو مع خوتنا الفلسطينيين. اليوم غادي نمشيو لحي الرميل، بغيت نشارك معكم الطريق. هذا الحي ديالي اللي كنسكن فيه، حي الرياض. ايوا دابا غادي نمشيو في السيارة ديال بابا، حيت بابا اللي غادي يدينا. كيف ما كتشوفوا معنا هذا حي القدس، كنت وريته لكم. هذه كافي رويال كنت وريتها لكم في الفيديو السابق. شاركت معكم الطريق، شاركت معكم المناظر الزوينة. الجو زوين اليوم، واخا كاين شوية ديال البرد ولكن الجو زوين. هذا laboratoire ديال تصفية الدم وديال الكلي. شوفوا السما زرقاء وصافيه. دابا دخلنا الحي الرميل، هذه الدخلة ديالو. هنا كاينين مالي المطر، اللي بغى يهز شي حاجة ولا اللي بغى شي حاجة راه كيخلصهم وكيديوها ليه. هنا كنعقل كنت صغيرة، كنت تم في هاد البلاصة كاين واحد بحال العوينة كنا كنجيو نشربوا فيها. هذه كاملة جرده ديال الليمون، من الداخل فيها الليمون. راه شاده الرميل تقريبا كامل من راس لراس. هذا هو الحي اللي تزاديت فيه واللي كبرت فيه حتى وصلت للسادس عاد تحولنا. هاد البلاصة كنا كنقولوا ليها الجنان، واحد ال terrain خاوية كاين هاد الديور هذا، والوسط كاينه terrain كبيرة خاوية بزاف، وجات دار وحده جات الوسط تحطات. ايوا دابا حنا راجعين في حالاتنا. شوفوا الجو كيفاش داير، شوفوا السما كيفاش داير اللون ديالها. هنا دايرين واحد السبع، هنايا فين جالسين الدراري كان دايرين واحد السبع تما، ساعة كامل تهرس تقريبا. هذا حي الرميل. شوفوا السما كيفاش دايرة. هذا التكوين المهني شاد من الراس اللي كنت قلت لكم في الفيديو ديال البارح اللي كنت مشيت فيه لسلاطنه. التكوين المهني اللي قريت فيه ما كانش بان مزيان، هذا كان شاد من الراس اللي نشتو وها هو باقي هنا. هذا الباب ديال الدخلة فين كندخلو وباقي طويل تبارك الله. ركزوا لي على السما اللوي اللي فيها شي حاجة واعرة. كيعجبني ان هذا اللون هذا باش كيكون في السما كيعجبني. ايوا دابا حنا غاديين بحالتنا. هذا حي جوهره، كاين واحد ال collège نيت قريت فيه هنايا. هادي café، décoration ديالها زوين. هذا كامل حي جوهره، هادي كافي قديمة. ايوا دابا حنا دخلنا لحي الرياض، الحي اللي كنسكن فيه. وهذا هو الفيديو، ما تنساوش ما تبخلوش علينا ب like وتعليق زوين، وكنبغيكم بزاف. دمتم في رعاية الله وحفظه.